الجديد. جديد؟ اقول لهم ايه؟ وقلت لهم ايه؟ قلت لهم هسأل. وبدون أي مقدمات، ما بنكون عالم الوسام لو ما لعبنا على الثقيل، لو ما وفرنا لكم الأجمل، وفرنا لكم الأفضل، ووفرنا لكم الحاجات الفخمة اللي مستحيل تلاقوها بهذه القيمة. اليوم أقول لكم حطمنا الأسعار، كسرناها لعيونكم، وتعالوا شوفوا إيش اللي منورنا بقسم الملابس. من بعد تشكيلة شي إن الفنانة اللي حبيتوها، حبينا ندلعكم ونغير لكم ونوفر لكم الأفضل منها من موقع بات بات. تشكيلة مختلفة من الملابس للأطفال، ما بين راح تجيكم أطقم، ما بين القطع، وبأفضل خامة وبأفضل جودة وبأقل تكلفة راح تاخذوها من عندنا. تعالوا خليني أوريكم أشكال القطع اللي متوفرة من المجموعة. الحلو فيها إنها مرة حلوة بهذه الأيام وجات بالوقت الصح. كلها راح تجيكم بقماش قطني أكثر من مقاس بيناسب البنوتات. شوفوا معايا، والطقم راح يجيكم قطعتين بقيمة 11 ريال ونص. عيني على تنوع القطع الأنيقة اللي راح تناسب البنوتات والأولاد. والأحلى من كذا إنه أقدر أقول لك ودعي قيمة الشحن المرتفعة وتعالي خذيها من عندنا بدل ما تطلبيها أونلاين. شوف هذه تشكيلة البلوفرات راح تجيكم باللون الأبيض، قماشها ثقيل كمان راح يدفي أطفالكم، ومتوفر منها هذا اللون كمان. كمان من القطع المتوفرة بنفس التشكيلة بتليق للأولاد وللبنوتات، حلوة بتلبسوها لهم على high neck أبيض، وراح تاخذوها ب 11 ريال ونص. وشوفوا تقدروا تطقموا أكثر من قطعة مع بعض، زي هذه القطعة راح تجيكم لوحدها، أنا طقمت لكم معاها بلوزة بيضة. شوفوا كيف جات أنيقة، ومتوفر منها مقاسات مختلفة. وعلى قد ما قطعها أنيقة أنا عاجبتني بشكل مو طبيعي. حتى إذا حابة تاخذي لأميرتك الصغيرة فستان كشخة، لا تتخطي تشكيلة بات بات من الخيارات المتنوعة. شوف هذا رح يجيكم فستان شتوي، وهنا كمان رح يجيكم بأكمام دانتيل. وزيادة على الدلع حتى اختياراتنا لكم أنيقة، راح تحتاروا بجمالها. راح تلاقوا تشكيلة البناطيل متوفرة ما بين البناتي والولادي، وراح تاخذوها بخامات مختلفة وب 11 ريال ونص. عميلاتنا الجميلات، أكيد لكم نصيب من دلعنا من القطع الشتوية الحلوة. الأرواب كل يوم عندنا بتشكيلة جديدة، راح تاخذوها بتشكيلة مختلفة، ما بين راح تجيكم مقلمة بهذا الشكل، في منها كذا ملون، ما بين السادة ما بين هذا الشكل، وكمان ب 11 ريال ونص. الحلو فيها انكم راح تلاقوها بمقاسات مختلفة، قماشها قطني وبيدفي. معايا هذه التشكيلة كمان راح تجيكم خيارات مختلفة من الأرواب النسائية، لكن راح تجيكم فرو ناعم وب 11 ريال ونص. حابة أقول لكم راح تلاقوا كمان بنفس القسم تشكيلة البناطيل الجينز البناتية بأعمار ودرجات مختلفة من الألوان. وبقسم الملابس الولادي راح تلاقوا كمان جنزات الأولاد متوفرة بعدة مقاسات وب 11 ريال ونص. من الأجواء الباردة هذه الأيام أكيد إحنا بنخاف عليكم، وتشكيلة القطع الشتوية ما بتوقف عندنا. تشكيلة جديدة من الشراريب راح تختاريها بذوقك، سواء لبنوتك أو لك، بأحلى الألوان. شوفوا حتى تشكيلة الولادي راح تلاقوها موجودة، راح تجيكم مبطنة وبتدفي وب5 ريال و75 هللة. وراح تختاروا انتم بذوقكم اللي يناسبكم. هذه تشكيلة ثانية من الشراريب الشتوية راح تجيكم طويلة ومبطنة أيضا وبتدفي على أكثر من لون وب5 ريال و75 هللة. باقي تطلبوها من المواقع وهي متوفرة عندنا بتشكيلة مختلفة بترضي ذوقكم. السليبرات الشتوية موجودة وراح تجيكم على أكثر من شكل ولون، حتاخذوها ب 11 ريال ونص، وراح تجيكم المقاسات متنوعة. هذه الإضافات اللي يحبها قلبكم واللي راح تكمل لكم جمال ديكوركم وحتى أجواءكم الرايقة. الشموع العائمة توفرت من جديد، وهذه المرة موفرينها لكم بالعبوة الكبيرة اللي راح تاخذوها 12 حبة ب 11 ريال ونص. ومعانا لهداياكم الحلوة أبدا لا تحتاروا طريقة للتغليف لها، حتلاقوا اللي بيناسب ذوقكم عندنا. شكل جديد من بوكسات الهدايا رح تاخذوه، حيجيكم ما بين اللون الأسود والذهبي، اللي عجبني فيه أحجامه المتفاوتة، ورح يجيكم محكم الإغلاق. والأحلى من كذا تقدروا تاخذوه حتى للتخزين أو للتنظيم، يعني ما رح تتقيدوا بحاجة واحدة. راحتكم أكيد بتهمنا، وحريصين دائما على توفير المنتجات اللي بتريحكم العملية. حابين تتفرجوا فيلمكم أو المسلسل وتثبتوا الجهاز، أو حتى وقت الشغل أو وقت الدراسة، stand الآيباد أو حامل الآيباد متوفر اليوم عندنا. راح يجيكم بهذا الشكل قابل للطي، وحتى تقدروا تشيلوه معاكم في الشنطة، ما بياخذ مساحة. كنتوا بتحتاجوا حامل الجوال على المكاتب وغيره كمان رح تلاقوا خيارات كثيرة عندنا، منها اللي رح يجيكم بهذا الشكل قابل للطي، أيضا في المعدني وفي كمان ال tripod اللي بحب التصوير. وينكم؟ وهذا القسم عملائنا الغاليين رح تلاقوا فيه كل حاجة بتحتاجوها من اكسسوارات الجوال، من السماعات اللاسلكية للسماعات العادية لتوصيلات الشاحن وأكثر، وبقيمة ولا أروع. غير عن كذا أراهنكم على جودتها الممتازة ورح تاخذوها بأسعار متفاوتة. لازم تمروا القسم وتشوفوا، بالذات حتى سماعات الآيفون اللي كنتوا تبغوها بهذا المدخل توفرت. أنا أقول لكم على حامل الجوال هذا بالذات اللي بحب يصوروا نفسهم أو حتى ال artist إذا بتصوروا tutorial لا تتخطوه أبدا، جدا حلو بيثبت معاكم بكل سهولة وتقدروا تحركوه بالاتجاه اللي تبغوه. متوفر بكذا لون ب5 ريال و75 هللة.